السلام عليكم، dédicace هذا spécialement لهشام خويا. نقول لك ان شاء الله تكون بخير خويا وصحتك تكون بخير يا خويا، بارك الله فيك وربي يحفظك. Ça va كيما نقولوا، vraiment الله يعطيك الصحة parce que chaque fois نتبعو la chaîne تاعك وكلش. تهدر la logique، تهدر الحق، donc ça fait plaisir، toujours نتبعوك و toujours ندعموك ان شاء الله. وان شاء الله ربي يوفقك وربي يقدرك، ان شاء الله ربي يخلي لك هاد الناس اللي راهم يشوفوك والناس كامل اللي تبعوا هاد la chaîne تاعك خويا هشام. ان شاء الله اتمنى لهم كل خير وان شاء الله يدعموك حبيبي، وبارك الله فيك، وان شاء الله نجيبوا la coupe ونفرحوا كامل ان شاء الله.